واش الدراري واش الدريات، معكم ماريو فيديو جديد. اليوم الدراري ندوي واحد الفيديو spécial، خليكم مع ال intro. الدراري طلعت لي الدراري وكلكم عارفين الدراري وتعرفوا السبب ديال الغياب ديالي. الدراري، السبب الدراري ديال الغياب ديالي هو ان الدراري كانت تقطع لي واحد الايامات الويفي في الدار، وتقريبا normal تقطع لي الويفي الدراري مع direct الدراري خسر لي التليفون. انا ديتو عند التليفونات، كان عنده déjà المشكل ديال المايك، كان عندي مشكل ديال البوطونه كانت خاسره، كان عندي مشكل ديال الصوت وال afficheur ماشي d'origine، فهمتوني. كان عندي واحد التليفون ما عرفتش سميتو، المهم من هاد التليفون ما نقولش لكم سميتو الدراري معروف، هذا ايفون. المهم المهم الدراري من ورا ما نشوفو الدراري واحد اللعيبه، المهم بحال هكا كان مشكل شوية بسيط. المهم الدراري وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش معكم like، subscribe، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد الدراري، وديروا الدراري abonner. راه قربنا الدراري، خصنا نوصلوا ل200 ان شاء الله.